السيدات والسادة، في موضوع مهم جدا اللي هو التحرش والفرق ما بينه وما بين هتك العرض. للأسف في اختلاط حصل للناس كتير جدا، خصوصا بعد تعديل قانون العقوبات اللي أباح يعني المساكنة، وإن يبقى في اتنين مقيمين مع بعض خارج إطار الجواز. والمسألة ديت يعني ادت انطباع، انا مش عارف هو جاي منين في الحقيقة، بس ادت انطباع عند الناس ان ممكن يكون في سهولة بعض ما او تخفيف بعض ما من المشرع في المسائل المتعلقة بالتحرش. وفي الحقيقة هذا الكلام يعني كلام مش حقيقي أو مش مظبوط بأي حال من الأحوال، لأن التحرش من الجريمة اللي شدد عليها المشرع الإماراتي، بل إن هو توسع في مدلول التحرش، سواء كان لفظيا أو سواء كان يعني باللمس أو سواء كان بالنظر أو سواء كان بالتلميح حتى. والكلام دوت المشرع الاماراتي لما اتكلم عن مساله التحرش في الحقيقه لم يقصرها فقط على الذكور، بل هي ايضا على الاناث. يعني الواحده اللي تتعرى بشكل ملفت للنظر وبتحاول ان هي من خلال ملابسها تبدو بعض الايحاءات الجنسيه، ده نوع من انواع التحرش. الراجل اللي هو بيستطيل في نظر متعمد الى المرأة فترة طويلة، دي نوع من انواع التحرش. محاولة واحد ان هو ياخد تليفون واحدة بطريقة ما، سواء في مطعم او سواء في كوفي شوب او اي مكان من اماكن دي نوع من انواع التحرش. من خلال حتى وان كان الموضوع مش على الطبيعة، من خلال الانترنت، من خلال عبارات معينة بيتم إرسالها أو من خلال صور معينة بيتم إرسالها، أو سواء حركات معينة بالوش بيتم تعمد توصيلها للطرف الآخر، ده نوع من أنواع التحرش. والتحرش جريمة لها عقوبة كبيرة في القانون، بتصل للسجن سنة وسنتين والغرامة العالية جدا. فإحنا لما نيجي نتكلم على الجرائم اللي خاصة بالتحرش وفق نص المادة 359 وما بعدها في قانون العقوبات الإماراتي، لابد أن ننتبه بأن التحرش جريمة مخلة بالشرف. بمعنى إيه؟ بمعنى إن هو لو جيت أنت تقدم على وظيفة ما فيما بعد وقال لك هات لي شهادة حسن سير وسلوك، لا، هتبقى نازلة فيها هذه الجريمة وتمنعك من العمل في أي مكان، وهتبقى وصمة في جبينك في كل مكان بانك انت اتهمت او صدر بحقك حكم حتى ولو كان غرامه في قضيه تحرش. فننتبه، لان في بعض الناس للاسف الشديد مش منتبهين لهذه المساله وبيتعاملوا عليها بشكل في نوع من التبسيط المخل. انا قاعد في مكان بحب ان انا يعني اتكلم مع حد قاعد جنبي، بطلب منه تليفونه. مش بس كده، ده انا لو في عمل واستدعيت حد من الناس اللي بيشتغلوا معايا وبدأت اسأله عن تفاصيل حياته، يعني انت ساكنه فين، مكانك فين، طب انت متجوزه مش متجوزه، في عندك اولاد، عندك مشاكل، الدخول في التفاصيل العلاقه الشخصيه، ده نوع اصيل من انواع التحرش ولا يجوز باي حال من الاحوال. وايه تاني؟ وان انا اكون يعني مضيف عمل وبحاول باي شكل من الاشكال باني انا يعني امد ايدي او اتكلم كلمات فيها بعض الايحاءات الغير مقبوله من الطرف الاخر، ده تحرش. وايه وهنا تحديدا في هذه المساله ده تحرش، ومش هيوديني لمحكمه الجنح، لا، ده هيوديني لمحكمه الجنايات، لاني انا كمدير ليا سلطه مطلقه على العاملين معي في هذا المكان. فهنا القانون قال التحرش بأنثى
اقل من 14 سنه تروح لمحكمه الجنايات على طول، مش محكمه الجنح. وايه تاني؟ ومن هم في حكم مرؤوسينك، يعني مثلا خادمه في بيت، عامله في مصنع، سكرتيره في شركه او في احد المكاتب، سائق، سائقه لبعض المنازل، كل دول بيسميهم من ذوات العاملون تحت امرتك. فانت ليك السلطه الهيمنه عليهم. فلانك انت ليك سلطه الهيمنه عليهم، القانون حط ظرف مشدد، عشان كده وداها محكمه الجنايات. يعني ايه محكمه الجنايات؟ يعني احنا بنتكلم في من 3 سنين وانت طالع. فالتنبيه اللي انا بقوله من خلال هذا اللقاء هو ان احنا لابد ان نكون منتبهين، واحنا في اماكن عامه منتبهين، واحنا موجودين في مكاتبنا منتبهين، واحنا بنتعامل في المؤسسات اللي احنا بنتردد عليها، فان يكون المعاملات والكلام في الحدود المعروفه للعمل، ولا يجب بأي حال من الأحوال تجاوز ذلك. التعامل مع الأطفال، في بعض الناس تتعامل مع الأطفال بشكل فيه نوع من التلقائية، يعني باخد حد بضمه ليا، بحطه على رجليا، بحاول إن أنا أبوسه، سواء بتعامل معاه إنه طفل. خلي بالك من هذه المسائل، لأن دي ممكن توصلك لجريمة مش هتطلع منها بسهولة، هتكون مسار نقطة سوداء في حياتك في التعامل من خلال الرسائل الإلكترونية، سواء كانت واتساب، سواء كانت انستجرام، فيسبوك، أي نوع من أنواع هذه المواقع التواصل الاجتماعي. لابد أن أكون منتبه حتى في الرد على الناس، لأن ديت ممكن توصلني لجريمة من جرائم التحرش. انتبهوا جيدا لهذه المسألة، ولابد أن تكون محتاطا في كافة تعاملاتك، لأن هذه الجريمة يعني لا تحتاج إلى أدلة كثيرة، كفاية فيها شهادة الشهود، كفاية فيها لو أنت لمست واحدة إن هي تعمل DNA، يعني تحليل DNA، ولو ثبت إن إيدك جت عليها، ده في حد ذاته دليل قوي على إنك أنت اتحرشت بيها. التحرش اللفظي اللي ثابت من خلال مواقع التواصل الاجتماعي زي ما قلنا من شوية. فالأدلة في هذه الجرائم قد تكون بسيطة جدا، ولكنها قد تكون مؤيدة لهذه الجريمة. ووضحت لكم أنا المسألة ديت، وانتبهوا منها. أغلبية فيديوهاتنا ولقاءاتنا معاكم الهدف منها أنكم أنتوا تنتبهوا للمعاملات اليومية اللي قد تؤدي إلى فعلا يعني نتيجة لا يحمد عقباها. شكرا جزيلا، ولقائنا في مسائل أخرى متنوعة إن شاء الله.